اهلا وسهلا، كنتمنى انكم تكونوا بخير وعلى خير. جيت معكم اليوم في فيديو جديد. في هذا الفيديو هذا غادي نشوفوا واحد الدرس، واحد الفاكسان دي تي سي اللي كتجمع لينا ثلاثه ديال الانواع ديال لي فاكسان. هي فاكسان اونتي ديفتيري، تيتانوز، كوكلوش. فهادشي اللي غنشوفوا في الفيديو ديال اليوم، غنشوفوا المعلومات عليها كاملين بالتفاصيل. فكنتمنى ان هذا الفيديو تعجبكم، كنتمنى انها تفيدكم، وكيف العاده الا عجبتكم هذا الفيديو ما تنساونيش من لي لايك ديالكم، لي كومونتير ديالكم الزوينين اللي كيشجعوني ويحفزوني انني نزيد نعطيكم اكثر. واكيد الا كنتو باقي ما اشتركتوش في القناه تشتركوا وتفعلوا زر الجرس باش يبقى يوصلكم ديما الجديد. واكيد انكم تلتحقوا بينا في انستغرام وفي تيك توك. صراحه وليت كنكون معكم في انستغرام اجور، كنشارك معكم بزاف د الحوايج اللي ما كنشاركهمش معكم هنا في اليوتيوب. فمرحبا بكم. فكما قلت لكم في الفيديو ديالنا ديال اليوم غادي نشوف واحد الفاكسان اللي هي دي تي سي، اللي هي فاكسان اونتي ديفتيري تيتانوز كوكلوش. هي تلقيح ضد الديفتيريا والكزاز والكوكليش اللي هو السعال الديكي. بالنسبه لهذا الفاكسان فكنديروها للبيبي فلاش ديال 2 موا، يعني في شهر ملي كيوصل في العمر ديالو شهرين. هذه هي الفاكسان اللي كدار ليه. فايتين شفنا قبل الفاكسان اللي كدار ليه الاولى اللي هي البي سي جي، ثاني فاكسان كتبعها هي هذه. بالنسبه للبريستاسيون دو فاكسان فهي ليكيد انجكتابل. بالنسبه للنومبر ديال لا دوز باغ فلاكون فعندنا الفلاكون اللي فيه 10 ديال لي دوز، وعندنا فلاكون اللي فيه 20 دوز. خاصنا نخليوها في الثلاجه في حراره ما بين 2 حتى 8 درجات. في الوقت ما خصناش نجمدوها لان هي سونسيبل لا شالور، وفي نفس الوقت فهي سونسيبل حتى الكونجيلاسيون. بالنسبه لمده ادمينستراسيون فهي كتعطى اون فوا انتراميسكولار. بالنسبه لا دوز اللي كنعطيو للبيبي فهي 0.5، والمكان اللي كدار فيه هذا الفاكسان فهو لا كويس غوش. بالنسبه للاعراض الجانبيه ديال هذا الفاكسان هذه هو ان البيبي تقدر تجي ارتفاع بدرجه الحراره، خصوصا من 24 ساعه حتى 48 ساعه الاولى من بعد الفاكسان. وكتقدر ان البيبي ما كيقدرش يبقى يحرك الرجل ديالو، يقدر يجي تشنج في الرجل ديالو. فكتقدر انها دير لينا نودول في المكان ديال الفاكسان كما شفنا في البيساج. ونادرا ما كدير البيبي شي حساسيه، وهذا الشيء قليل بزاف، يعني كنقول لكم نادرا. فبالنسبه لهاد الاعراض الجانبيه فمن الدور ديالك انت كممرض او ممرضه انكم تنصحوا لي مامون بهذا الشيء. فاش كتجي عندكم واحد لا مامون كتجيب البيبي ديالها وكدير ليه الفاكسان كتقولوا ليها هاد الاعراض هادو باش الا بانوا في البيبي ديالها ما كتخلعش. الدور ديالك كيف ما قلنا في البيساجي انكم دائما تفيريفيو السميه ديال الفاكسان، تفيريفيو لا دات وتفيريفيو حتى لا دوز. زائد انك خصك تحترم لي كونديسيون ديال هذيك الفاكسان، وكتفيريفي حتى الثلاجه واش انها كانت في ديك درجه الحراره اللي مناسبه لهذاك الفاكسان اللي كما شفنا قبل انها هي سونسيبل لا شالور وسونسيبل حتى انها تكونجلا. دونك الا كانت الحراره منخفضه او لا كانت هذيك الفاكسان تكونجلات فما كنستعملوهاش. وما نخرج الفاكسان من الثلاجه حتى نكون انني غادي نستعملها. ما غاديش نخرجها قبل الاستعمال بساعه او نص ساعه ونحطها في الشاري ونخليها، ولكن لا، حتى كيتجمعوا ليا لي بيبي حتى صافي غادي نبداو ندخلوا الناس اننا نديروا الفاكسان. ديك الساعه عاد كنجبدوها وكنحلوها. دائما كنسولوا لا مامون ديال البيبي واش البيبي مريض، واش كانت فيه سخانه ليله قبل، واش عنده شي الرجي، واش كان مثلا فيه لا غريب، واش عنده شي كياخذ شي تريتمون. يعني كنسولوا هاد الاسئله هادو حيت الا كان البيبي مريض او لا عنده مثلا شي مرض جلدي او لا اي مرض كيف ما كنبغي يكون النوع ديالو من لا غريب حتى لجميع الامراض اللي تقدروا يجيكم على بالكم ما كنديروش ليه الفاكسان. كما قلت لكم في الفيديو ديال بي سي جي، واللي مازال ما شافوش انا غنخليه لكم في الاخر ديال هذا الفيديو، وغنخلي لكم لو لين ديالو في صندوق الوصف، لان هاد لي فاكسان كيكملوا بعضياتهم. ولا كنتو غتخرجوا ستاج سونتر سونتي دونك خصكم تكونوا عارفين هاد لي فاكسان كاملين، وكل وحده باش كتصلح خصكم تكونوا كتعرفوا المعلومات عليهم كاملين. فكما قلت لكم ضروري كتسولوا لي مامون على البيبي الا كان عنده اي مرض كيف ما بغى يكون، فكتاجل الفاكسان ما كدار ليه حتى كيرجع صحته كيولي مزيان وبخير وما عنده حتى شي حاجه عاد كدار ليه الفاكسان. فهادو هما جميع المعلومات على الفاكسان ديالنا ديال اليوم. فكنتمنى ان هذا الفيديو تعجبكم، كنتمنى انها تفيدكم. غادي نديروا لي فاكسان كاملين، كل مره غادي نشرحوا وحده وغنعطيو عليها المعلومات بالتفاصيل. فكنتمنى ان هذا الفيديو تعجبكم، كنتمنى انها تفيدكم، وما تنسوش انكم تبارطاجيو هذا الفيديو مع صحابكم باش هكا حتى هما يستافدوا. زائد انكم الا كنتو باقي ما اشتركتوش في القناه شوفوا لي فيديو ديالي وكتستافدوا منهم، فعلاش لا ما تشاركوش في القناه باش نبقى فيما نحط شي فيديو جديد يوصلكم نوتيفيكاسيون وتدخلوا تشوفوه وتستافدوا منه. واكيد
ما تنسوش انكم تلتحقوا بنا في تيك توك وفي انستغرام. فوليت معكم في انستغرام اجور كنشارك معكم بزاف الحوايج، بزاف المعلومات اللي ما كنشاركهمش معكم هنا على اليوتيوب. فما نطولش عليكم الفيديو اكثر من هكا، نتلاقاو في فيديو جاي ان شاء الله. وما تنسونيش من لي لايك ومن لي كومونتير ديالكم. السلام عليكم، باي باي.